السلام عليكم البنات، كي درتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. اول حاجة ما تنساوناش من البصمة البنات. اللي بغات شي حاجة تواصل معنا في الرقم راه هو تيبان لكم على الشاشه. توصل فين ما كنتو في المغرب وخارج المغرب. يكفي انكم تواصلوا معنا في الرقم، تاخذوا الصورة من la vidéo، ديروا capture écran. اللي ما عرفتوش دخلوا عندنا طلبوا الموديلات. اليوم ان شاء الله غادي يكون فيديو فيه الموديلات ديال جليلبات وديال قفيطنات. المهم غادي نوريكم الجديد عندنا. غادي نبداو لكم بهاد الجلابه هذه اللي انا لابسه. ها انتم البنات، هذه تبارك الله راه جبناها خرجات وعاودنا ثاني جبنا لكم منها. المهم عارفين الحاجة اللي تكون زوينة والوالي تيكونوا دابا دارجين على دغيا تيخرجوا ما شاء الله. المهم غادي كاين هاد الجليبه هذه بهاد اللون هذه وفيها جوج الوان اخرين، فيها ثلاثة ديال الالوان. بالنسبة لهذه البنات راه 260 درهم. كاين فيها هاد اللون هذا وكاين فيها هاد اللون. ها انتم الشكيلات، ها انتم البنات اللون الثاني ها هو. لبستو باش تشوفوا، لحقاش الحاجة فاش تشوفوها مثلا معلقه ما تتعطيهاش داك القيمة ديالها، ولكن ملي تتلبس تتبان لكم القيمة ديالها. شوفوا البنات كيف جات تتحمق. ها انتم هذا اللون هذا البنات هو من الالوان اللي دارجين هذا العام على الموضة. وغادي نلبس لكم ثاني اللون الثالث باش تشوفوها كي جات. بالنسبة البنات اللون الثالث هو هذا. ها انتم البنات كيف تيجي. ها انتم الالوان البنات صورناها لكم باش تشوفوا، فيها ثلاثة ديال اللوينات. اللي بغات شي حاجة البنات تاخذ الصورة الى لون بغات. هادو 260 درهم وما بقاوش منهم بزاف البنات. دابا البنات غادي ندوزو للقفيطنات. غادي نوريكم البنات، باقي غادي نرجعوا نوريكم حتى الجلالب، ولكن دابا غنوريكم هاد القفاطن هادو اللي فيهم هنايا في الكمام. هنا راه البنات كاين هاد مغلفين هنايا مبطنين بهاد الثوب هذا ديال النمر. ها انتم الشكل ديالهم كيف تيجيو. هادو راه اخر ما كاين البنات. هاد العام راك عارفين هادشي ديال النمر هو اللي دابا tendance. هادو البنات شوفوا البنات تيجيو زوينين صراحة زوينين. هادو البنات راه standard تيلبسوا من M ل double XL، يعني اللي تتلبس M، اللي تتلبس L، اللي تتلبس XL، double XL. هادو تيلبسوا اربعة ديال les tailles. وبالنسبة للثمن البنات 270 درهم، 270 درهم. غنوريكم اللوينات اللي فيه. كاين هذا اللون هذا، كاين البنات هاد اللوان هادو غادي نوريهم لكم ملبوسين. كاين هذا، كاين هذا، كاين هذا، غنوريهم لكم ملبوسين باش تشوفوا الشكل كيف تيجي. بالنسبة للبنات اللون الثاني هذا الزرق فيه هذا. وبالنسبة للكمام ديالهم ها نتوما كيف تشوفوا كمام راه عراض البنات. ها نتوما شوفوا ال détail ديال الحاجة، خديمه زوينة العقيدات تيجي شي حاجة top البنات. غادي نوريكم دابا اللون الثالث. وبالنسبة للون الثالث البنات كاين هذا الزيتي هذا، ها نتوما حتى هو زوين. صراحة هذا الموديل هذا خرجوا فيه لوينات زوينين بزاف. قلت لكم في الاول راه كاينين غير شحال قلنا من لون، كاين قلنا اربعة الوان، لا كاينين خمسة ديال الالوان. نسيت ما وريتكمش واحد البوردو حتى هو كاين. راه خمسة ديال الالوان في هذا اللون في هذا الموديل هذا ديال النمر. وغندوزو البنات لهذا اللون الكحل اللي صراحة الكحل راه يعني تيبقى هو افضل ديال الالوان. ها نتوما الشكل ديال هنايا النمر، شوفوا الكحل كيف جا مع هذا ال doré هذا جا زوين مع حتى الفولار جا معاه. هذا اللون جا مع يعني يتلبس مع هذا الفولار في هذا اللون doré جا زوين. شوفوا الشكل ها نتوما البنات الكميمات راه ماشي خدمة سواقيه صراحة. راه هنايا بالنسبة لهاد les modèles هادو مخدومين خدمة زوينة وخدمه يعني في المستوى، وتتوب البنات راه تيجي طايح. واخر لون البنات في هذا الموديل هذا ديال النمر هذا البوردو هذا. وهنايا بالنسبة للكميمات هانتوما بالنسبة لهاد التبطين هذا ديال النمر هكا تيجي، حيت في الاول قلت لكم كاينين اربعة الالوان ولكن راه كاينين خمسة ديال الالوان. وكي قلت لكم هادو راه taille standard تيلبسوا من M ل double XL، يعني M L XL double XL. هانتوما راه تيجيو هكا توب راه طايح. دابا غادي ندوزو نوريكم واحد الموديلات ديال جليلبات. دابا البنات غندوزو les modèles ديال جليلبات. غادي ندير لكم هذا الموديل هذا noir، هانتوما الشكل ديالو كيف تيجي simple. هنايا الكميمات هانتوما فيهم هاد الطريزه هادي وفيهم داخلين معاهم هاد اللون هذا بوردو. وبالنسبة لهذا البنات اللي لابسه انا لداخل، هذا راه واحد ال body اللي فيه هنايا الشبيكه، تيبان بحال لابسه جلابه deux pièces ولكن هي راه غير body لداخل. ها نتوما الكميمات ديالو فيهم هاد الدونتيل هذا تيجي زوينة البنات في اللبسه. ها نتوما الشكل ديالو. بالنسبة للبنات جليلبه 260 درهم، وبالنسبة للبنات اللي بغات ال body راه داير 100 درهم. ها نتوما الشكل هذه البنات راه كاين فيها اللوينات غادي نوريهم لكم. البنات اللون الثاني اللي جبت لكم هذا البوردو هذا، هانتوما تيجي زويون حتى اللون زوين. هانتوما الكمامة البنات، اللي عجبها البنات شي موديل تاخذ الصورة من la vidéo وتحطها لي في الواتساب. وكاين البنات هذا ال marron هذا، هانتوما حتى هو تيجي زوين. هنا مدخلين في هاد الطرزه دايرين هاد ال marron هذا مغلوق كميمات. اخر لون البنات في هاد الموديل هذا ديال هاد الجلابه هو هاد الخضيضر هذا. هانتوما بالنسبة للكمام مدخلين هنايا داك الخضيضر مغلوق بحال غادي الزيتي. هانتوما الشكل تتجي زوينة. المهم هادو البنات حيت بزاف كيطلبوني على جليبات هكا تيجيو simple وبنفس اللون مخدومين، جبت لكم هذا الموديل هذا. هذا موديل جديد البنات. بالنسبة للبنات القنيضرات كاين هذا اللون هذا في الكحل، وهنايا مخدومة بهذا ال doré. هانتوما العقيدات الكميمات. وبالنسبة للثوبه البنات راه ديال راه هكا كريب مطلوق. هذه البنات بالنسبة لل taille ديالها راه standard، تتلبس من M، L، XL، double XL، تيلبسوا 4 ديال les tailles. بالنسبة لل standard كاين هذا اللون هذا، وكاين لون اخر غادي نوريه لكم. بالنسبة للون الثاني البنات كاين هذا اللون هذا، خدومه حتى هي هنايا بالصم. هانتوما الشكل ديالها كميمات، وهذه كي قلت لكم راه standard من M ل double XL. بالنسبة لهادو راه 260 درهم. وكاين البنات هذا الموديل هذا ثاني ديال البنيضرات اللي تا هو تيجي standard، حتى هادو البنات راه 260 درهم. كاين هذا اللون هذا marron. بغينا نوفروا لكم الوان اخرين ولكن حاليا مازال ما متوفرينش، كاين غير جوج الوان. كاين هذا اللون واخر الوان اخرين ولكن حاليا مازال ما متوفرينش، كاين غير جوج الوان. كاين هذا اللون واخر موديل البنات كاين هذا اللون هذا كي قلت لكم. هانتوما المهم البنات هادوما هاد اليوم غنوقفوا الفيديو هنايا ان شاء الله، ومازال ان شاء الله غادي يكون الجديد. اللي بغات شي حاجة البنات مرحبا بكم، تواصلوا معنا. اللي تعطلنا عليكم ما جاوبناكمش راه بالنهار فاش تكون في المحل ما عنديش ال connexion، ما فيش ال connexion بزاف هنايا كاينه ثقيلة، غير يسمحوا لينا، ولكن راه تنجاوب الميساجات كلهم. غادي دابا نخليكم، السلام عليكم.